رجال من التاريخ. ابن سينا. ولد ابن سينا في شهر صفر من سنة 370 هجرية، وكان من أصل فارسي. وجدير بالذكر أن العديد من العلماء والشخصيات العظيمة في تاريخنا كانوا من مشارق الأرض ومغاربها. الإسلام لم يفرق بين العرب وغيرهم، بل كان الجميع يخدمون هذا الدين بلا تمييز أو تفرقة. والده وأخوه كانا من أتباع الإسماعيلية، وهي فرقة متفرعة عن الإسلام، حيث قدموا بعض الأفكار الخاصة بهم وأسسوا الدولة الفاطمية معروفة. ومع ذلك فإن ابن سينا لم يقبل هذه الفرقة ورفض مذهبهم، وكان له موقفا مستقلا. وقد قال في إحدى مقولاته: أسمع وأفهم كلامهم لكن لا يتقبله نفسي. منذ صغره كان ابن سينا ملما بحفظ القرآن الكريم، وكان مهتما بعلوم النحو، حتى أنه بدأ يدرسهما في سن 10. ثم اتجه ابن سينا نحو دراسة الطب، وقرر أن يكرس حياته لهذا المجال، وتركز بشكل كبير على دراسة الطب والاستكشافات الطبية والعلمية المتعلقة به. بعد اختياره لمجال الطب الذي كان مولعا به، قام ابن سينا بالتركيز عليه، وتعلم أعمق المعارف فيه والاستفادة من تجارب أعلى العلماء في هذا المجال. وكان يقرأ الكتب الطبية ويتعمق في هذا العلم بسرعة لافتة. واللافت في أمره هو أنه يعتبر علم الطب من العلوم البسيطة، ويقول: علم الطب ليس صعبا على الإطلاق، ومن الواضح أنني برزت فيه بسرعة. وعلى الرغم من أنه كان في سن 16 عندما بدأ دراسة الطب، إلا أنه تطور بسرعة وأصبح خلال وقت قصير أستاذا في هذا المجال. وتابع ابن سينا دراسة الفلسفة والمنطق، وكانت بدايات دراسته لهاتين العلوم تحت إشراف عبد الله النائين المعروف بالمثلث. ويبدو أن هذا الإمام لم يكن متمكنا جيدا في مجالي الفلسفة والمنطق، ولذلك بناء على ذكائه الفذ وقدراته اللافتة قرر ابن سينا تجاوز هذا المستوى العادي، وأن يتعلم من أفضل علماء هذا المجال. ونصح الشباب بألا يكتفوا بأساتذة متوسطي القدرات، بل يتعلموا من أكبر حجم قد تمتلكه هذه العلوم، ثم يراقبوا كيف يستطيعون البناء على ما تحقق وتجاوزه إن شاء الله. ثم تخلى ابن سينا عن دراسة الفلسفة لفترة قصيرة، وبدأ بالقراءة بمفرده للكتب التي لم يجد أحدا يعلمها في مجال الفلسفة. وواجه صعوبة في دراسة الفلسفة على الرغم من أنه كان يجد السهولة في دراسة الطب، وتعجب من ذلك بقوة، ويعتبر أن الله يسر للإنسان ما خلق له، وشكله بطريقة تتناسب مع ميوله وقدراته. ولذلك قضى وقتا طويلا في فهم الفلسفة بشكل جيد. ثم توفرت له الكتب والفرصة للقراءة، فقرأ مرة أخرى في منطق وجميع فروع الفلسفة. وفي هذه الفترة من حياته يقول: عندما كنت أدرس الفلسفة لم أنم ليلة كاملة، ولا أتناول النوم سوى بشكل قليل، ولم أعمل في فترة النهار إلا بتعلم علوم الفلسفة، ولم أتمكن من مضاعفة الكتب المتاحة أمامي كلها. قال ابن سينا إن فهم كتاب ما وراء الطبيعة المؤلف من قبل أرسطو كان صعبا عليه جدا، حيث قرأه 40 مرة ولم يستطع فهمه. وقرأ كتاب الفارابي الذي يتناول نفس المواضيع، وفهم مقصد أرسطو من خلاله. وأعجبه كيف قدم الفارابي شرحا أفضل لأفكار أرسطو بالمقارنة مع أرسطو نفسه. وقد اشتهر ابن سينا بفلسفته، لكنه كان في الواقع أعمق في مجال الطب. لذا أنا دائما أنصح الشباب بتحديد مجال رئيسي لاهتمامهم، ويمكن لبقية المجالات أن تكون اهتمامات فرعية أو هوايات. فالتفرغ لمجال واحد هو ما يساعدهم في تحقيق أهدافهم وتحقيق التميز. عاش ابن سينا في ظروف سياسية مضطربة ومتقلبة خلال فترة تدهور الدولة العباسية المعروفة باسم الدولة العباسية الثانية. ولكن أود أن أشير إلى أمر مهم، وهو أن الأوضاع السياسية والحضارية ليست دائما مترابطة. في بعض الأحيان يمكن أن تكون هناك تقدم حضاري رغم الاضطرابات السياسية. لذا عندما تنهار السياسة ليس بالضرورة أن تنهار الحضارة أيضا،
فقد يكون هناك ارتباط ولكن ليس دائما. وكان لدى ابن سينا نهجا رائعا عندما يربك في مسألة ما، حيث يقول إنه يلجأ إلى المسجد ويصلي ويتضرع إلى الله حتى يفتح له ما كان مغلقا ويسهل عليه ما كان صعبا. فسبحان الله، إنه كان يتمتع ببعض الروحانية. وفي النهاية، بما أنك كإنسان ضعيف، اللجوء إليك إلى الله والاستعانة به هو الأمر الذي يجب عليك القيام به. يتداول أيضا القول الذي ينسب إليه عادة ما يقول: عندما أعود لمنزلي في الليل أضع المصباح أمامي وأستمر في القراءة والكتابة بغض النظر عن تعبي أو شعوري بالتعب. هل يلجأ إلى النوم إذا شعر بالنعاس؟ لا يقول هذا، بل يقول إنه يتناول قدحا من الماء أو أي شراب آخر لاستعادة طاقته، ثم يعاود القراءة مجددا. يشرب العصير حتى يسلم للنوم. أيها الشباب، لن تبدأوا ولن تصبحوا من العظماء إلا بأخذ أنفسكم بالجد والعزيمة وعدم الاستسلام للنوم والراحة. إذا وصلتم إلى ذروة التألق في مجال الطب في وقت قصير، وعلى الرغم من المعاناة في مجال الفلسفة كما ذكر، استفاد ابن سينا من النبوغ المبكر في مجال الطب، وكان لديه حب للخير ويعالج المرضى حبا للخير والاستفادة بالعلم. يراهن على أن هذا العلم يجب أن يعطى للناس، وأن يكون ضريبة وزكاة لهذا العلم، لا من أجل المكسب الشخصي. بدأ في علاج المرضى واكتسب شهرة بعلاج الأمراض التي لم يتمكن أحد آخر من علاجها. اشتهرت مهارته حتى وصلت إلى الحكام، وفتحت له الأبواب عندما استدعاه منصور بن نوح السليماني أحد الأمراء لعلاجه من مرض لم يستطع الأطباء الآخرون شفاءه، فعرف أن هذا هو منصور بن نوح. وفتحت له أبواب مكتبته، مكتبة الأمير. كانت المكتبات والمجلدات والمخطوطات في ذلك الوقت مليئة بالكنوز الثقافية، وكان ابن سينا يقبل عليها ويقرأ كتابا تلو الآخر. وبعد وفاة منصور بن نوح تولى ابنه نوح بن منصور السليماني الحكم، وأصبح لابن سينا دعما واهتماما من قبله. وبفضل هذا الدعم استقرت حياة ابن سينا نفسيا وماديا، وأثر ذلك بشكل إيجابي على إنتاجه. إنها حقا من رحمة الله أنه عندما يتمتع الشخص باستقرار نفسي ومادي يبدأ في التفوق والإبداع، وهنا يكون على حكامنا وتجارنا أن يوفروا الظروف المناسبة للعلماء ليتمكنوا من التركيز على التعلم والتعليم لرفع مستوى الأمة. وبفضل هذا الاستقرار المادي والنفسي تمكن ابن سينا من تحقيق إنجازات مرموقة في مجال العلم، خاصة في مجال الطب وعلم النفس، وأضاف الكثير إلى هذه العلوم. قام ابن سينا بكتابة العديد من الكتب في مجالات مختلفة مثل الطبيعة والهندسة والرياضيات والكيمياء وغيرها. من بين كتبه الشهيرة كتاب الأرصاد الفلكية، ومن أعظم كتبه وهو كتاب قانون الطب. ولكن بعد ذلك حدثت اضطرابات سياسية تسببت في سجن ابن سينا بسبب ارتباطه بالحاكم الذي فقد سلطته. وبعد خروجه من السجن اختفى وانتقل إلى صديق له يدعى ابن غالب العطار. وعلى الرغم من ذلك استمر ابن سينا في البحث والكتابة، وكتب العديد من الكتب في مجالات الطبيعة واللاهوت، مثل كتاب الحيوان والنبات وبداية المنطق. ومعظم كتبه تمت كتابتها خلال فترة الانعزال السياسي القسري التي فرضت عليه. شخصية ابن سينا وعطاؤه لا يمكن إنكارهما، وكان لدى ابن سينا استعدادا لاستكشاف أعمق المسائل والغوص في تفاصيلها. وحدثت بينه وبين رجل يدعى أبو منصور الجبائي نقاشات حول اللغة، وظهر ضعف ابن سينا في فهم اللغة، فاهتم ابن سينا بدراسة اللغة لمدة 3 سنوات كاملة لتعويض نقصه في هذا المجال. وكيف يمكن لعالم متميز أن يكون غير ملم باللغة؟ ولكن كان واضحا أن الجبائي أكثر علما بها، فقام ابن سينا بحركة غريبة حيث تعلم اللغة العربية بكل تفاصيلها، وألف 3 قصائد، واستخدم في هذه القصائد كلمات قديمة ومجهولة في اللغة العربية. ولاحقا قام بكتابة هذه القصائد على أوراق، وبعد ذلك بللها وجففها بحيث بدت على شكل كتاب قديم جدا. ثم دفع شخص ما هذا الكتاب للخليفة، وكان الجبائي حاضرا، فأمر الخليفة الجبائي بشرحه. حاول الجبائي أن يجيب،
ولكنه فشل، وقام ابن سينا الذي هو بالفعل مؤلف هذه القصائد بشرحها، وبعد ذلك كشف لهم أنه هو من كتب تلك القصائد، وكانوا يعتقدون أنهم اكتشفوا قصائد قديمة. إنه لمثال رائع للجيل الذي يتحدى التحديات ولا يستسلم أمام المجهول، يعمل على تعلم أي علم يصعب عليه، حتى المعلومات الخاصة بمجاله المتخصص. أعجب بعلم الفلك، واشتغل ابن سينا بعلم الأرصاد 8 سنوات، وسعى خلال هذه الدراسة لفهم ما كتبه بطليموس وغيره من العلماء. وكتب كتابا يسمى الإنصاف في الأرصاد بسرعة رائعة، حيث شملت معرفته العلمية الواسعة التي امتدت من مجال إلى آخر. لكن أكبر إنجازات ابن سينا ترتبط بمجال الطب. اعتمد ابن سينا على منهجية فريدة في ممارسة الطب، حيث جمع بين الملاحظة الدقيقة والتجربة المنهجية والاستفادة من تجارب سابقة. وقد كان أول من أدلى بعدة اكتشافات مهمة، حيث استنتج أن الأمراض قد تنتقل من شخص لآخر. كان أيضا أول من وصف التهاب السحايا واكتشف الدودة المستديرة قبل أن يتم ذلك ب8 قرون من قبل طبيب إيطالي. كما وصف بدقة مرض الجمرة الخبيثة الذي كان يستخدم في أغراض إرهابية وغيرها. كان أيضا أول من تناول بدقة مسألة السكتة الدماغية أو الموت الفجائي. وإلى جانب ذلك تخصص ابن سينا في الصيدلة، حيث اكتشف مجموعة من الأدوية المحفزة لحركة القلب وتطوير أساليب التخدير التي يجب استخدامها قبل العمليات الجراحية. كما كان أحد أوائل علماء المسلمين الذين اهتموا بالعلاج النفسي ورفضوا تأثير العلاج على المشاكل العصبية، ودرس بتفصيل أمراض العشق وتأثيرها على الإنسان. ولم يتوقف اهتمامه في مجال الطب فقط، بل كان لديه اهتمام أيضا بعلم الطبيعة، حيث اكتشف أن الضوء يتحرك بسرعة أكبر من الصوت، وناقش تأثير تموج الهواء على السمع، حيث أشار إلى أنه لولا تموج الهواء لكان من الصعب نقل الصوت وسماعه. وابتكر أيضا جهازا لقياس الأطوال بدقة عالية. وبالرغم من هذه الإسهامات المتعددة في المعرفة والعلم، كان الطب هو التخصص الرئيسي والبارز لابن سينا في عصره. عندما ترجمت كتبه، أصبح ابن سينا طبيباً عالمياً لمدة 4 قرون. ومن المعروف أن كتاب القانون في الطب لابن سينا أصبح واحداً من المراجع الأساسية في الجامعات الأوروبية، حيث درس في عدة جامعات حتى نهاية القرن 17. وكان هذا الكتاب يقرأ بجانب كتاب آخر للرازي وصف بأنه المرجع الرئيسي في جامعتي فيينا وفرانكفورت حتى نهاية القرن 16. وبما أن الكيمياء لها صلة بالأدوية والأدوية ترتبط بالطب، فقد لعب ابن سينا دوراً رائداً في مجال الكيمياء الدقيقة. اهتم بالمعادن بنفس القدر الذي اهتم بها جابر بن حيان، حيث توغل في دراسة تكوين المعادن بطرقه الخاصة. صنعت العقاقير والأدوية من خلال استخدام المعرفة الكيميائية التي اكتسبها، وترجع العديد من الاكتشافات في هذا المجال إلى إسهاماته. أشار في هذا السياق إلى العديد من العمليات الكيميائية، بما في ذلك التقطير والترشيح والتصعيد والتشنيع. بالإضافة إلى ذلك، كان لديه أجهزته ومختبر خاص بعلماء الكيمياء، تماماً كما كان للرازي وغيره. رأي ابن سينا في التربية لم يكن معروفاً للكثيرين، ولكنه كان عالماً من علماء التربية، وعبر عن آراء تربوية في عدة كتب بالعربية والفارسية. ومعظم آرائه التربوية يمكن العثور عليها في كتابه المسمى كتاب السياسة. ولا يقصد في هذا الكتاب السياسة كما هي مفهومة عادة، وإنما يشير إلى سياسة تربية الأطفال. وأحد أبرز الأفكار التي وردت في هذا الكتاب تبين مذهبه التربوي، وهو أن التربية ليست محصورة في مرحلة واحدة فقط، وهي دخول الطفل إلى المدرسة، بل بلغ حديثه في التربية ليشمل الطفل منذ لحظة ولادته وحتى زواجه ومشاركته في الحياة الاجتماعية. ولم يتمحور اهتمامه فقط حول جانب واحد من التربية، بل كان يركز على استكمال وتكامل شخصية الإنسان، سواء على صعيد العقل والجسد والانفعال. تتأثر هذه النظريات التربوية لابن سينا بفهمه للدين الإسلامي من القرآن الكريم والسنة النبوية، ولكنه أيضا استوحى فهمه للفلسفة اليونانية، وسعى ابن سينا لتدعيم آرائه بمبررات طبية ونفسية وفلسفية.
جمع بين الفلسفة والتربية وفهم الدين ودمجها مع فهم النفس ليطرح نظريته التربوية. وأشار أيضا إلى المرحلة التي تسبق دخول الطفل إلى المدرسة باعتبارها مرحلة هامة تشكل شخصيته المستقبلية. في هذه المرحلة المبكرة تكمن القدرة على اكتساب العادات والسلوكيات الجيدة والسيئة. خلال ال7 سنوات الأولى من حياة الإنسان، وهي فترة الطفولة، يتم بناء الإنسان وتشكيله. وقد أشار ابن سينا إلى هذا الأمر منذ زمن بعيد. بالنسبة للأساليب والطرق التعليمية، اهتم ابن سينا بالاعتبار للفروق الفردية بين التلاميذ وشجع على التعلم الجماعي. إن هذه النظريات التي يطرحها الغرب اليوم في الواقع هي نظريات ابن سينا، ودعا إلى توجيه التلاميذ بحسب ميولهم ومواهبهم بدلاً من وضعهم في نفس المدرسة والصف ومنهج واحد. كم استحسن لو اعتمدت المدارس اليوم نظريات ابن سينا في توجيهها. ابن سينا كان يركز في نظريته التربوية، كما تحدث أيضاً عن صفات المعلم. بالنسبة لإسهامات ابن سينا، فهو شخصية مستقلة وحقق نجاحاً ملحوظاً في حياته. وعلى الرغم من توليه مناصب ورحلاته إلى بلاد مختلفة ومشاركته في الحروب والنزاعات المحلية، إلا أنه تمكن من كتابة العديد من الكتب الرائعة. كان لدى ابن سينا مؤلفات كثيرة جدا، حيث يمكن تسجيل مجده ككتاب ب100 كتاب. على الرغم من اختلاف جودتها، إلا أن كل كتاب يعكس علمه ومعرفته في مختلف علوم عصره، كما كان يهتم بالعمل الجاد حتى في الظروف الصعبة. معظم كتبه لا تزال محفوظة حتى اليوم، وكثير منها ترجم إلى اللغة اللاتينية وطبع باللغات المختلفة. كتاب الشفاء يعد موسوعة في مجال العلم، فهو دائرة معرفية تشتمل على 18 مجلداً، والنسخة الأصلية الكاملة للكتاب ما زالت محفوظة في جامعة أوكسفورد حتى اليوم. يتناول هذا الكتاب مجموعة شاملة من المواضيع تغطي جميع جوانب الفلسفة في ذلك الوقت، وقد تضمن الكتاب دراسة للميتافيزيقا وعلم النفس وعلم المنطق وعلم الأخلاق وعلم السياسة وعلم الجمال. وقد كان الكتاب مرجعاً أساسياً للفلاسفة في العالم الإسلامي والأوروبي لعدة قرون، وقد تمت ترجمته إلى العديد من اللغات، ولا يزال يدرس في الجامعات حتى اليوم. ويعتبر كتاب الشفاء إنجازاً مهماً في تاريخ الفلسفة، حيث أنه جمع ونظم المعلومات الفلسفية التي كانت متوفرة في ذلك الوقت. قدم دراسة شاملة للفلسفة في جميع جوانبها، مهد الطريق لتطور الفلسفة في العالم الإسلامي والأوروبي. ترك كتاب الشفاء تأثيراً كبيراً على الحضارة الإسلامية والأوروبية. توفي ابن سينا في همدان عام 1037 ميلادي عن عمر يناهز 57 عاماً. ابن سينا شخصية متعددة المواهب، وقد ساهم في العديد من المجالات العلمية والفلسفية، وقد ترك تأثيراً كبيراً على الحضارة الإسلامية والأوروبية، ويعتبر أحد أعظم المفكرين في التاريخ.